السلام عليكم. وعليكم السلام. أين أحمد بن حنبل؟ لماذا تريده؟ أريد أن أراه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أحمد بن حنبل؟ لبيك يا أخي. قد اقتفيت أثرك من أرض بعيدة لأقول لك كلمة وأرجع إلى أهلي. تفضل. يا ابن حنبل، إنك وافد الناس، فإياك أن تكون مشؤوما عليهم، وإنك رأس الناس اليوم، فإياك أن تجيب فيجيبوا، وإن كنت تحب الله فاصبر على ما أنت فيه، فإن ما بينك وبين الجنة إلا أن تقتل، وإنك إن لم تقتل تمت، وإن عشت عشت حميداً. بارك الله فيك يا أخي.
لم تتعجلين السيئة قبل الحسنة يا أيتها الفتاة؟ عسى الله أن يمن على الرجل بالشفاء ويعود إلى سابق عهده. إنما حزني من سوء نصيبي وتعسي يا خالة. يا ابنتي، لا تتعجلي الأمر، فالله قادر على كل شيء. تظنين أنه سيعود إلى سابق عهده؟ دعك من هذا. هيا قومي وانزعي عنك رداء الحزن، وارتدي للدنيا أجمل ثياب قبل أن تملك وترحل عنك. هيا يا ابنتي، هيا. ليتك لا تحيين فيها آمالها يا أختاه، فالرجل قد لا يبرأ مما ألم به. الحياة لا تنتظر أحدا، إنما أحيي أملها، وما كان من قدرها حتما ستراه، فلا تبتئسي. يفعل الله ما يشاء. يا أبا عبد الله، الله الله في الإسلام وأهله ممن يعيشون زماننا ومن سيأتون بعدنا. إنك لست مثلي، أنت رجل يقتدى بك، قد اشرأبت أعناق الخلق إليك لعلمك وفضلك، فاتق الله واثبت لأمر الله ولن يكون إلا خيرا. أفعل إن شاء الله، وأسأل الله أن يثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. اللهم آمين. هيا الجند، مات أمير المؤمنين، مات أمير المؤمنين. مات أمير المؤمنين المأمون؟ يبدو أن الناعي قد نقل الخبر إلى الجنود للتو، ولعل في هلاك المأمون خلاصنا. إنا لله وإنا إليه راجعون. قد أفضى إلى ما قدم، والحمد لله الذي أراحنا من القوم الظالمين. الحمد لله، لعل في ذلك خلاص لأبي. إن شاء الله، إن شاء الله. الحمد لله، الحمد لله الذي أراحنا من قومه الظالمين، أراحنا من أمير المؤمنين الظالم. الحمد لله. يا ابن نوح إياك، قاتلكم الله، قاتلكم الله. يا ابن نوح، يا ابن نوح. إنما تدرك الأماني بالصبر، فكم صبرنا حتى هوى نجم من أرقنا عمرا مديدا. من يدري، ربما أطاع أمير المؤمنين غدا فعفى عنه، وربما نال إعجابه فولاه منصبا يجر به من خاصمه إليه جاثيا على ركبتيه. لا أظن ذلك. لما؟ ألا تعلم أن ابن حنبل سيد العلماء في بغداد؟ وأمير المؤمنين يجل العلماء، فما الذي يمنع من أن يعجب أمير المؤمنين بأحمد؟ فالعلم رحم موصولة بين أهله. أنا وأنت نعرف أحمد بن حنبل أكثر من غيرنا يا صهيب. إنه رجل صلب الرأس، زاهد فيما في أيدي الناس، عاش حياته للآخرة لا للدنيا. ما الذي يضحكك يا أبا ليث؟ أنا لا أضحك يا بدر، إنما أسخر من قوم يدركون الحقيقة ثم ينكرونها كأهل الكتاب. تعرفون كل هذا عن ابن حنبل ثم لا تتورعون عن تأليب السلطان عليه حتى يقتله، ثم تدعون أنكم ما فعلتم هذا إلا لنصرة دين الله.
شر البلية ما يضحك. والله إنك ما زلت في ضلالك القديم وحقدك الدفين منذ أن أقررت بخلق القرآن حفاظا على منصبك في القضاء. لي في الأعذار مندوحة يا بدر، أما أنت يا من تبعتهم بملء إرادتك فما كان عذرك؟ عذري أني مؤمن بما أقول، وهو الحق إن شاء الله. كما تشاء يا بدر، كما تشاء. سمعت أن الإمام أحمد بن حنبل ومن معه عائدون إلى بغداد. الحمد لله، الحمد لله الذي نجى زوجي ومن معه من القوم الظالمين. الحمد لله، الحمد لله. لا أدري لما يحمل هذا الصنف من الناس كل هذا الحقد على عباد الله. أو أرضعوهم هذا قبل أن يقلدوهم أعمالهم؟ قاتلهم الله على ما قاموا به في حق من جهر بالحق وصدع به. لقد آذوا الإمام كثيرا وآذوا ابن نوح ضعفين. كيف تجدك اليوم يا صاحبي؟ خير والحمد لله. في سبيل الله يا أحمد. لم تكف عن الأنين منذ المساء. كل مصيبة إلا في الدين دور. يا أبا عبد الله. لبيك يا أخي. أحسب يا أبا عبد الله أنني لن أرى بغداد مرة أخرى، لن أسمع صوت مآذنها يشق عنان السماء، ولا دوي حلقات مساجدها. كما أشتاق للسير معك على ضفاف الأنهار يا أبا عبد الله. أتذكر كفكف دموعك يا صاحبي. إن هي إلا أيام إن شاء الله وندخل سوية إلى بغداد. لا بأس عليك، لا بأس عليك يا أحمد. إن فارقتك فلا تستوحش الطريق، ها؟ فأنت على الصراط المستقيم. أنت أمة وإن كنت وحدك، فاصبر. إن مت تمت شهيدا. بمثلك يا أحمد يشتد عود الحق ويقوى. ابن نوح، يا ابن نوح،
يا ابن نوح، إنا لله وإنا إليه راجعون. لله ما أخذ وله ما أعطى. حمدا لله على سلامتك يا ولدي. سلمك الله يا أمي. كيف حالكم؟ أين أبوك؟ على رسلك يا أمي حتى ألتقط أنفاسي. فك قيوده. أبا عبد الله، لا تبتئس يا أبا عبد الله. يا ويلي، لن يطلقوا سراحه إذن. أرجوك لا تتعجلي الأمر يا أمي، فقد أخبرني أبو بكر المروذي أن خطورة الأمر قد زالت بعد وفاة المأمون. وكيف حال أبيك؟ بخير، بخير والحمد لله، وإن كانت الرحلة قد مالت منه قليلا. ماذا تقصد؟ لا شيء يا أمي، لا شيء. رحم الله الشيخ محمد بن نوح وتقبل منه صبره وثباته. أما محمد بن نوح فقد بذل نفسه في سبيل الله واشترى بالدنيا آخرته. لا أزكيه على الله، وآن لنا أن نخاف على أنفسنا من الفتن. نحتسبه عند الله شهيدا بإذن الله، ونسأله سبحانه
أن نموت على مثل ما مات عليه؟ أرجو أن يكون ابن نوح ممن قال فيهم تعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. أشهد أني لم أر رجلا بصلابة ابن نوح، إن فقده لخسارة ظاهرة لنا جميعا، وستبقى دماءه معينا لكل السائرين في طريق الحق إن شاء الله. اللهم آمين. وما أخبار الإمام أحمد بن حنبل؟ أنت أحمد بن حنبل؟ أنا هو. ماذا تريد؟ ما تهمتك؟ لا تهمة لي. وما يهمك في الأمر؟ ما بك يا رجل؟ ألا ترى أننا في سجن والعزلة تقبض السطر؟ لقد أخبرني بعض المساجين أنك إمام بغداد، ولذلك أنا مستغرب دخولك إلى السجن. أفي الحق أنك وقفت في وجه الخليفة؟ أنا لم أقف في وجه الخليفة، إنما وقفت في وجه الباطل. ما معنى خلق القرآن؟ مسائل لا داعي لك أن تخوض فيها. يكفي أن تؤمن أن القرآن كلام الله وغير مخلوق. يبدو لي أنك لا تحب الكلام كثيرا. على أي حال، أنا أبو الهيثم الحداد، ويلقبونني هنا بالخرتيت. إن أردت شيئا فقل لي. يجب أن تعرف ما اسمها يا قيس. وكيف لي أن أعرف ذلك؟ لا أدري. لا بد أنها تمت بقرابة لزوج سيدك أبي الجحجاح. ولكن الأمر أعقد مما تظن، وأنت بطلبك هذا قد تكون سبب قطع رزقي يا عمرو. أتخشى العباد يا قيس؟ الرازق هو الله، لا تخشى شيئا يا أخي. حسنا، أعدك أني سأحاول.
لقد ازدانت الدنيا بقدومك يا مولاي، وبدا بدر الأرض يحاكي بدر السماء. أدامك الله لنا بصحة وعافية يا سيدي يا أمير المؤمنين. بوركت أيها الأرمني. لقد استبشر الناس خيرا لما رأوا أمير المؤمنين بينهم بعد طول غياب يا مولاي. لقد عمت الطمأنينة بغداد كلها بعودتك الميمونة يا مولاي. بوركتم جميعا وطبتم، وطاب أهل بغداد، وأنعم بكم من رجال حماة للدين وحفاظ للرعية. ترى هل سيفرج أمير المؤمنين اليوم عن أحمد؟ لقد تأخر صالح في الديوان. أرجو أن يعود مع أبيه. يا رب تعلم حالنا ففرج عنا كربنا يا أرحم الراحمين. عد إلى مكانك، عد إلى مكانك. طال انتظارنا ولم يخرج من عند الوالي أحد. ألم يخبرك الحرس أن الوالي عند أمير المؤمنين؟ الحرس؟ هؤلاء الحرس جبلوا على الكذب. إنهم يدعون ذلك كي ننصرف من أمام الديوان. ولما لا يكون الوالي فعلا عند أمير المؤمنين ليعرف رأيه بالإمام؟ الأمور لا تجري هكذا يا حنبل، فلدى هؤلاء الناس أشياء أهم مني ومنك ومنا جميعا. لن نبرح عاكفين في هذا المكان حتى نعرف ما يفعلون مع الإمام. ليس لنا إلا أبي ليعرف ماذا يجري داخل ديوان الوالي. هيا بنا. تفضلوا. كنت أريد أن أفاتحك في أمر يا مولاي. ما هو يا ابن أبي دواد؟ فيما يخص أحمد بن حنبل. من هو أحمد هذا؟ إنه رجل أعجبته نفسه، وعصى مولاي المأمون في مسألة خلق القرآن، فاستدعاه إلى طرسوس ليكلمه، لكن المنية قد وافته قبل وصوله، فأعيد إلى بغداد. لقد وضعناه في السجن حتى ترى فيه رأيك، فما ترى أن نفعل به يا أمير المؤمنين؟ أترى أن الوقت مناسب لهذه الأمور يا ابن مصعب؟ دعه في السجن، سننظر في أمره فيما بعد. الله أكبر. الله. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لم تروه إذن ولم تعرفوا عن أحواله شيئا؟ لا يا أمي، لم نعرف شيئا. لقد بقي المروذي وفوران وحنبل عند الديوان ينتظرون، وأرسلوني حتى أطمئنك ثم أعود إليهم. أخشى أنهم لن يطلقوا سراحه. تفائلي بالخير يا أمي، ولن يكون إلا خيرا إن شاء الله. لا أدري لما لم يحذو أبي حذو ابن معين وسجادة والقواريري وبقية علماء بغداد. ما الذي تقوله يا صالح؟ أقصد لما لم يقل إن القرآن مخلوق، وقد أعذر الله المضطر إذا أكره، حيث يقول سبحانه: إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. صدق الله العظيم. أليس في ذلك رخصة لأبي حتى يرتاح مما جرى له؟ لا يا ولدي،
الرخص للمستضعفين من الناس الذين يخشون أن لا يثبتوا على الحق. أما الأئمة الهداة كالإمام أحمد فإنهم يأخذون بالعزائم لا بالرخص، ويحتملون في سبيل الحق الأذى، ولا يثنهم عن طريقهم سجن سجان أو بطش سلطان. انتبه يا ولدي، ولا تعد إلى هذا الكلام مرة أخرى. هل عرفت اسم الفتاة يا ولدي؟ أجل يا أمي، إنها ابنة مروان صانع الشموع، رجل طيب لديه دكان قريب من دكاننا في السوق، وزوج خالتها أبو الجحجاح آمر السجن. أعجبتك إذن؟ أجل، ولكن ماذا؟ كانت تتهيأ للزواج من رجل. تعسا لك يا عمرو، ما دامت تتهيأ للزواج من رجل آخر فما حاجتك بها أنت؟ إن ذلك ليس من أخلاق الرجال يا ولدي. رفقا بعمرو يا أماه، فمن كانت تتهيأ له يبدو أنه قد فارق دنيانا. هذا نذير شؤم عليك يا ولدي، ما لك ولها؟ دعك من هذا يا أمي، فالفتاة قد أعجبتني فحسب. تترك صبايا بغداد كلهن ولم تعجب إلا بفتاة كانت فأل سوء على من أراد الزواج بها؟ وما ذنبها هي؟ إنها إرادة الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا طيرة. لا اعتراض على إرادة الله يا ولدي، ولكن لا يا عمرو، أنا لن أوافق على هذه الفتاة. البنات غيرها كثر. على أي حال هذا كلام سابق لأوانه، وأنا على يقين إن رأيتها ستغيرين رأيك. لا هذا الأوان ولا بعد هذا الأوان، لن تنال قبولي مهما قلت أو فعلت. أمي السلام عليكم. وعليكم السلام. ماذا قالوا لك في الديوان يا أبا حنبل؟ إن الأخبار التي تأتي من ديوان الوالي ليست سارة. أفصح يا أبا حنبل، ما الخبر؟ لقد أرعبتنا. سيبقى أحمد في السجن. ماذا؟ كيف؟ ألم يقولوا إنهم سيفرجون عنه ما إن يأتي أمير المؤمنين إلى بغداد؟ من قال لك هذا الكلام؟ هذه كلها إشاعات لم تثبت صحتها بعد. لقد جاءت أوامر المعتصم بإبقاء أحمد في السجن حتى يقر بمسألة القرآن. حتى يقر بمسألة القرآن؟ فإن لم يفعل؟ إن لم يفعل إذن لن يخرج من السجن أبداً. أيعقل ما يحدث لك؟ أيعقل ألا يطلق سراحك أبدا؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. عجبا، ألا يمل هذا الرجل من كثرة الصلاة؟ ما رأيناه إلا قائما يصلي منذ أن وطئت أقدامه هذا السجن. كيف يقوى على احتمال ذلك؟ أترضين أن يقال أن ابن الإمام أحمد بلا عمل يقوى عليه؟ رد الله لنا أبي سالما يا أمي، ولكن الآن أنا رجل البيت وعلي أن أقوم بواجبي تجاهه. إنما يأتينا من كراء الدكان يكفينا والحمد لله. إنه لا يكاد يسد الرمق. أرجوك يا أمي لا تجبريني على مخالفة أمرك،
فأنا لن أفرط في هذا العمل وأجلس في الدار كما النساء. يا أمي، العمل تاج على رؤوس الرجال. وفي أي مجال ستعمل يا صالح؟ سأعمل بزازا في دكان أقمشة تدبره لي عمرو بن عامر الإسكافي، وسيعطوني درهمين في اليوم أجرة. ودروسك؟ أعدك أن أوفق بينهما يا أمي. لا أدري يا صالح، أخشى إن علم أباك فسيغضب. يا أمي، لا تنسي أن أبي كان يعمل ويتعلم في صباه، وعلى أي حال أنا سأترك هذا العمل حالما يخرج أبي من السجن إن شاء الله. ماذا قلت؟ قلت لا حول ولا قوة إلا بالله. إيه يا ابن حنبل، نحن نجتمع مرة أخرى. ترى من فينا السجين ومن السجان؟ أنا أعمل عند الوالي أسيرا، وأنت عند ربك حرا، وإن كنت بين جدران السجن. لك الله يا ابن حنبل، لك الله. وأين ابن حنبل؟ إنه في السجن، وأحسب أنه لن يرى النور بعد اليوم. يا ابن أبي دواد، بقاؤه في السجن ليس في صالحنا. إنه يكسب تعاطف الناس ويتحول إلى بطل في أعينهم. جدوا له حلا. المشكلة يا شيخنا أن أمير المؤمنين منشغل هذه الفترة بحروبه مع الخرمية. دعنا ننتظر قليلا، وعندها سنتفرغ له. كما قلت لك يا ابن أبي دؤاد، السجن سيزيد من أتباع ابن حنبل ويجعل منه بطلا، فحاولوا ألا تمنحوه تلك الفرصة. لا تقلق يا شيخنا، سنبذل قصارى جهدنا. عن أبي مالك الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض. الصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو، فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. ما معنى الصلاة نور؟ أرأيت النور الساطع في الظلام الدامس؟ تلكم الصلاة تهدي صاحبها سبيلا، تضيء له طريق الطاعة فيبصره، وتبين له طريق المعاصي فيتجنبه. الصلاة نور والصبر ضياء، هل من علاقة بينهما؟ أحسنت قولا يا أبا الهيثم، فالله تعالى أمرنا بالاستعانة بهما فقال: واستعينوا بالصبر والصلاة. والصبر المحبوب هو الصبر على طاعة الله، والصبر عن معصيته، والصبر أيضا على النائبات وصنوف المكاره. اللهم يا ربنا، يا من خلقتنا ورزقتنا وأحسنت إلينا، يا أمان الخائفين، يا رب العالمين، اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا من عبادك الصالحين، وأمتنا على الإسلام وسنة سيد المرسلين، غير حانثين ولا مبدلين، متبعين غير مبتدعين.
اللهم آمين. يرحمك الله يا ثمامة، لقد كنت سندا لنا حتى وصلنا إلى ما وصلنا إليه، ولكن لا أخفيك أنني ما زلت قلقا من رجل واحد هو أحمد بن حنبل، وأخشى أن تأتي منيتي قبل أن أتخلص منه، فأنا أشعر أن منيتي قد دنت، وكم كنت أتمنى أن أرى نهايته قبل موتي. تفضل يا ابن حنبل. لما جئت بي إلى هنا يا صاحب السجن؟ اجلس. أنت تعرف أني لست صاحب السجن يا أبا عبد الله، وإنما خادم مأمور، كما أنك تعرف اسمي يا ابن حنبل. كنت أعرف اسمك. وماذا حدث؟ حدث ما يذهب بالألباب على أيديكم. كنت أريد أن أسأل الإمام عن حديث لرسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم؟ أي حديث تقصد؟ الحديث الذي يروى في الظلمة وأعوانهم، أهو صحيح؟ الأحاديث عن الظالمين أكثر من أن تحصى، ومنها الحديث الصحيح. حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن ابن خثيم عن عبد الرحمن بن صابت عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لكعب بن عجرة: أعاذك الله من إمارة السفهاء. قال: وما إمارة السفهاء؟ قال: أمراء يكونون بعدي لا يهتدون بهديي ولا يستنون بسنتي، فمن صدقهم بكذبهم وأعانهم على ظلمهم فأولئك ليسوا مني ولست منهم، ولا يردوا علي حوضي. هل أنا من أعوان الظلمة يا أبا عبد الله؟ لا، لست من أعوان الظلمة. أعوان الظلمة من يصلح لهم شعرهم ويغسل لهم ثيابهم ويطهو طعامهم. أعوان الظلمة من يساعدهم في شؤون حياتهم. يا صاحب السجن، لست من أعوان الظلمة، أنت من الظلمة أنفسهم. عادني إلى السجن.
المسلمين رابع الأقمار في مشكاة خير المرسلين حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين رابع الأقمار في مشكاة خير المرسلين وأعيدنا ظنونا نحو قصد المحتذين أحمد حامي حمى الإسلام والحسن الحصين حدثينا عن فتى شيبان بالعزم المتين يعبر الأمصار في توق إلى الحق المبين حدثينا عن فتى شيبان بالعزم المتين يعبر الأمصار في توق إلى الحق المبين ينهل الأنوار من نهر الهداة العارفين صالحا بالحق في وجه الطغاة الجائرين حدثي بغداد